هذا عندنا counter، لون الكابون مالته الارضي تركوازي على سمائي، والفوق ملحق ابيض ساده. عندنا مجرين جانبين، هاي الارضي وبيبان جواهن، وبالوسط بابتين وفوقها هذا الحوض المرمر. وهنا عندنا السلة مال المنظفات. هنا المجر طلبت ام البيت نقطعها، وهذا الحوض هذا اللون مالته، لون المرمر ابيض، اللمعة ذهبية وياها اللون التركوازي. حوض كلش كبير. هنا الملحق فوق الحوض هاي السلات مباشرة مال الماعين، وهنا قطعناه برف. هذا مطبخ حار.